الصبح رح نلقى الفراجة في برا. رحنا مكان كل شي مكان ندور عالتراجة. فايروس بس في وحدة كبيرة كبيرة كلها أحمر خوفين. تعال تعمل يلا. وين رايحين يا حبيبي؟ نملي؟ هونيك نملي دودي عم بيحركوا تعال شوفي الدودي. بيحركوا كبار يا بابا. يخوف هذا المكان، يخوف، عم بينقذني عن جد. ليك هي دودي ثاني. هذه تدخل على اجل يا ماما. ليك هي نملي. واو ورجوني. هي نملة. فراشي. وين فراشي؟ يكون هونيك بالشجرة. يكون صار. هي تحت بالشجرة دي راح. صحت يا فراشي. راح. لقيت شي شغلي بيحلني. وين الفراشي؟ ما شفت أي فراشي. هي لونها أبيض كله. أبيض. هذا الفراش. لون فراشات. فراشي يا ماما، فراشي. وين؟ لقيت فراشي فراشي صغير. كله بلاك كيوت. فراشي كلها بلاك؟ هونيك. واو. شو؟ لا تنسي شيء يا بابا. ممكن عليهم جراثيم شيء، لا تنسي شيء. لقيت دودي. لحظت عليها. خوف. سكيري. نروح من هالمكان. يا حرام. كل شيء عم يخوفوني. ما تخافي انت. ايوه انا بحب النملة. ها؟ احنا ما نبكي صح؟ هوايا نحن. لقيت فراش حلو. سكيري. Scared so much. ماما صعديني. ليك نمل. نملي كبير. نملات بيشتغلوا. يستاهلوا. حجر. لقيت وردي. حجر. شوفي النملات كثار نملات. بابا وردات. شوفي وردات. خلينا ناخدهم. دود كبير شفت. أحلى. هذا المكان أحلى. أيوة. واو. بابا في غير دودي. تعالوا. في كتير دودات. في كتير دودات ثاني. تعال شوفوا شو أنا لقيت. شوفوا. واو شو هاي؟ عم تحرق، عم تمشي هاي الدودي. بابا تمها لونه ريد بلاك. احلى. هي عم تاكل. هي عم تاخد ورق على بيتها مشان تاكل من بعد شوي. شوف الدودي عم تاكل. ايش عم تاكل؟ خلينا نروح نلقى. شفت عندها عيون. وين؟ تعال نرجع. يعني مكان. أبي بعد وين؟
مرحبا يا الناس، مرحبا مرحبا مرحبا. اضغطوا على زر الجرس. يلا باي. يلا سمك نمشي. يا دودات عيشوا مع حياتكم ويلا اشتغلوا وكلوا. يلا باي دودات. باي يا دودي.